دخلناش بقى في قصه الفته والاكل يا جماعه في الحاجات دي نفسي بتتفتح اه والله يا سلام بقى اصل عظيمه هو كمان اللي معانا يا سلام بقى على لحمه من الساحل الشمالي اه اه اللي هي الخرفان والمعيز والجديان وما الى ذلك بتاعه الساحل الشمالي دي اشمعنى بقى بتاعه الساحل الشمالي دي ولاش علاقه بقى لا بالساحل الشمالي السياحي ولا الساحل الشمالي اللي مش سياحي والطيب والشرير دي بقى ايه البرقي عيب يا بس البرقي في الضاني مش في الجديان والمعيز عيب عليك ليه برقي لانها جايه من برقه في ليبيا فصيله معينه يعني طب حاجات الساحل الشمالي دي اصلها بترعى على السايب مش على المربوط يعني مهياش هياش ثابته مكانها تاكل علف عادي وكلام من ده دي بتجري كده تجري اولا لما بتجري فا او بتتحرك لا ما بتجريش يعني لما بتتحرك تلاقي نسبه الدهون بتاعتها قليله بتحرق دهون الحاجه الثانيه بتاكل ايه بتاكل ورق شجر تين ورق شجر الزيتون اعشاب ونباتات عطريه وطبيه طالعه كده اللهوي في الصحراء يا سلام تاكل الل... اولا ريحه اللحمه سكر عطر عارف انت سعاد حسني في فيلم الزوجه الثانيه على ذكر العظيم صلاح ابو سيف ازازه عطر او ظبط كده تلاقي حته اللحمه ازازه عطر ده مبدئيا دهون قليله اللحمة بتدوب في بقك لانها كمان سنها صغير يعني اهالينا القبائل والعائلات الكبيره اللي موجوده في منطقه الساحل الشمالي الغربي دول ما بيخليش اللحمه تكبر في السن يعني بيخلصها بدري بدري اول باول فتلاقيها دايما سنها صغير فتلاقيها ناعمه وطريه وكلها حنيه، ريحتها ما اقولكش، طعمها حدوته حكايه، تسلق ما فيش مشاكل، تشوي اهلا وسهلا، تحمر حبك يا زين، تحط فوق الفته تلفها في لقمه عيش بلدي، بلدي عيش بلدي بتاعنا الجميل ده اه والله زي. سيبكوا بقى من العيش الابيض والعيش الفينو والعيش التربتيتينو واصل ده ايطالي ده اصل مش عارف سيبك من الكلام الفارغ ده عيش بلدي مفيش احلى من كده والله العظيم مفقع ده برضو كان في القاهره 30 ده عبد العظيم قال لك عيش مفقع القاهره 30 ده النهارده ربنا وعدني بمجموعه ابيض و... ده, ده رز اه عشان صعيديه من عندنا يقول لك عيش مفقع وعيش ملدن <applause> طيب